الغريب كيف كنا هالقعده هيدي نقعدها بال simulator من 10 سنين، كنا نحس حالنا انه قاعدين اكيد عم نلعب video game، كان كل شيء مثل اللعبة يعني. هلا مع كل تطور التكنولوجيا بنشوف صار عندنا هال steering، الدعسات، ال gearbox مع ال handbrake، قد ايه صارت realistic كثير هال game هيدي. وطبعا مع ال HD، مع ال resolution، عم نحكي نحن وعم نسوق كيف كل شيء clear لنا. صرت كل مرة بقعد انا بال simulator بحس حالي كانه قاعد بقلب سيارة السبق وعندي سبق اعمله. هلا رح نوقف tutorial نحكي شوي اكثر عن ال game ات، صار لازم وقت الجد ونعمل تحدي head to head بيني وبين نور. شو نور، ready؟ يلا دادا، I'm ready. يلا، اول run انا رح كون ال leader، انت تلحقيني، ثاني run نعمل switch انا وانت. يلا، let's go. يلا، 3 2 1 جو. Okay نور؟ انا فيني اشوفك بمرايتي. يلا نشوف. يلا، بدي اياك تقربي اكثر شوي على بابي. عم جرب نعمل race عندي وقت، يلا. Okay، great. يلا. نور، شو ال gear يلي انت فيه هلا؟ انا هلا second. Okay، خليكي gear الثاني، انت ال engine 2JZ، بحب ال high RPM، بقى خليكي gear ثاني اكيد. Okay. يلا، بدي اياك تقربي بعد اكثر لعندي على هيدا ال corner، رح وسع انا لبرا. يلا. Okay، that's great، that's great نور. Okay، perfect. Okay دادا. يلا، one more، one more، كمان. يلا، let's go. ليك، انا بعتقد سيارتك بدها دوليب فيهم grip اكثر شوي نور، لانه ما عندك ال semi slick اذا ماني انا غلطان. حطيت third عشان لحقك صراحه. انا هلا ما قلت third. لك، انا ما قلت لك عادي عقلي وخليكي على gear ثاني؟ عشان بدي لحقك، عشان هيك. لا، يلا يلا، it's okay، it's okay. هلا I'm second، I'm staying on second. يلا، انا وراك، انا وراك. I'm Okay، يلا. behind. يلا. Okay نور، يلا، انا شفتك بمرايتي، يلا قربي لعندي اكثر. Catch me if you can. Okay. يلا، let's do it. Very nice نور. يلا، let's do it. حلوة جانا. مش حلوة دادو، حلوة نور. انا عم صدق انه في بنت عم بعمل معها tandem drift، يعني انا كيف ماشيين. صراحة عم نحكي نحن عم نلف بال tight hairpins شي 40 او 50 كيلومتر بالساعة، اللي هي كثير منيحة. يلا كمان. يلا. انا اللي بقول نور، اكبر advantage انا عندي اياه عنك هو دواليب سيارتي اللي هن ال semi slick، فيهم تماسك اكثر بكثير من عندك، كرمال هيك. ايه ايه، صح. يلا، بس انا حاسك كل كوع عن كوع عم تتحسني، ها؟ Yes. لا، it's good. حلو، يلا. يلا، let's go، let's go. ليكي، رح نفوت هلا على ال pit انا وانت ونعمل اخر run، انك انت تكون ال leader وانا ال follower، okay؟ بدي اياك تنسيني، ما تفكري فيي انا، انت ركزي على حالك وانا بدي قد ما فيني اكون قريب عليك. Let's do. يلا. بحب اعمل دونت هيك حواليك قبل ما نبلش. كمان دونت حوالي، ها؟ يلا، okay، يلا، one lap بعد نور. Okay، شايفك اسرع بكثير من قبل هلا. شايفتيني على شباكك؟ ايه. يلا، continue، continue، go، go، ما عليه، ما عليه، ما عليه. يلا يلا. Very nice. Keep going, go. حلو ده، حلو. نور، مش حلوة، بتاخذ العقل اللي عم تعمليه انت، بتحدى انا نص الشباب يعرفوا يعملوه. يلا، بدي منك هلا نفوت انا وانت على ال pit ونعمل double donut لاقول لك انا thank you عن جد. يلا كمان. Cool، يلا. نور، انا بدي اقول لك عن جد big thanks لك، كثير تمتعنا ان كان بال interview اللي عملناها انا وانت، ان كان هلا حتى بال simulator. يعني هيدي اول مرة كل المشاهدين على Driven عم بيشوفونا نحن عم نتحدى على ال simulator، واكيد كثير تمتعوا بهيدا الشيء. وان شاء الله بعدين هلا قريبا من بعد كورونا بنشوفك بالحياة الطبيعية بال event ات. Good luck لكل شيء عم تعمليه. Thank you, thank you دادو، thank you for everybody. شكرا. Bye bye. هلا رح ننتقل لتجربة قيادة ال Dodge Hellcat 2020. بذكركم 707 احصنه، بدنا نعمل drag race مع ال Camaro ZL1 650 حصان، هولي كلهم بالسعودية.